بص بيقول لكم ايه، بيقول لكم وجودي في نادي الزمالك مستمر حتى اجراء انتخابات. اللي هو بقى بص يا باشا، هتعمل لي ثوره، تعمل لي وقفه احتجاجيه، هتيجي تكسر على باب النادي، انا قاعد غصب عنكم، واللي عايزين تعملوه اعملوه، وبصوا بقى ايه، وانا قاعد غصب عنكم، والفاتحه مش حافظينها، واللي عندكم هاتوه. عماد اللباني بيتحدى كل جماهير نادي الزمالك. عماد اللباني بيتحدى الجمعيه العموميه اللي لسه عامله ثوره امبارح في النادي، ووصلوا لحد باب مكتبه وكانوا ناقصين يكسروا عليه الباب. طلع النهارده التصريحات بيتحدى بيها الجماهير والجمعيه العموميه، بيقول لهم لو عملتوا 1000 ثوره انا مش ماشي، وقاعد غصب عنكم لحد الانتخابات الجايه. لا يا جدعان والله ما ينفع اللي حصل ده. عماد الاباني امبارح طلع امبارح بعد الوقفه الاحتجاجيه لعمليه الجمعيه العموميه والثوره والكلام ده، طلع امبارح بتصحيحات مع ابراهيم فايق فيما معناه ان هو مش فارق معاه جماهير الزمالك ولا فارق معاه اي حد، وانا قاعد غصب عن اي حد. هقرا دلوقتي معاكم التصريحات ايه وهنعلق عليها، وهتشوفوا الضحك اللي هو بيقدمه في التصريحات، واللي يعتبر ايه الرساله اللي بيوجهها للجماهير، اللي بيقول لهم مهما تعملوا انا قاعد. هنقرا مع بعض التصريحات دلوقتي وهنعلق عليها، والتصريحات برضه هتظهر لكم هنا اهون. بيقول لك ايه، بص بقى، بص الضحك اللي هو طالع يقدمه على الجماهير، وان هو بيتعامل معانا مش كبني ادمين، وربنا يا جماعه بالتصريحات دي بيتعامل معانا ان احنا فضائيين. بص بيقول لكم ايه، الضرايب كانت تطلب من الزمالك مبلغ مليار و200 مليون جنيه. مليار و200 مليون جنيه دي مش مشكله، هنتكلم عليها بعدين. بس بقى بص الضحك اللي جاي فين بقى. بيقول لك بعد التفاوض مع الضرايب وقعدنا وعملنا قعده عرب والكلام ده، وصلنا ان احنا نخفض الضرايب. طب جميل، وصلت انك تخفض الضرايب، جميل حلو قوي. خفضتها قد ايه؟ تخيلوا قد ايه. بيقول لك ايه، بعد التفاوض مع الضرايب تم تخفيض المبلغ المفروض علينا 40 مليون جنيه. ومش بس كده، وكمان سيتم تخفيضها مجددا اللي هي ممكن توصل ل 20 25 مليون. يعني انت عايز تقنعني ان انت نجحت انك تفاوض مع الضرايب من مليار ل 40 مليون ولسه هتنقص كمان. وكمان ايه على سنتين، يعني كمان هنقسطها على سنتين اللي هو براحتنا، ممكن سنتين ثلاثه اللي هو ايه احنا قاعدين مع بعضينا مش فارق معانا. وبيقول لك بعد الانتهاء من بعد ما نخلص الضرايب هنفك الحجز عن الارصده والكلام ده. هنتكلم بس عن حته صغيره عن الموضوع اللي انت قلت ده. انت عايز تقنعني ان الزمالك عليه مليار و200 مليون؟ ليه؟ يعني بس نتكلم بالعقل شويه. بس ليه؟ معنى كلامك ده حاجه واحده، ان الزمالك بيدفع من قبل ما يتنشئ. مش هقول لك من اول ما اتنشئ 1911، لا ده قبل ما يتنشئ، ده قبل ما يفكروا كان علينا ضرايب. ده التفسير الوحيد للعبط اللي انت بتقوله ده. يعني ايه مليار و200 الف جنيه؟ مش فاهم. معنى كلامك كده ان احنا كان علينا ضرايب وبناخد منهم فلوس تاني. ما هو انت بتقول كلام غريب. يعني انت والله انت لو بتتكلم مع شويه خشب هتحترمهم اكتر من كده. مش جاي تكلمنا احنا بحس ان احنا جايين مثلا من كوكب تاني هنصدقك ونصدق العبط بتاعك ده. يعني ايه؟ يعني انت عايز تقنعني ان الضرايب هتخصم للزمالك ومليار 160 مليون، وهتسيب له 40 مليون وكمان هتنزل فيهم؟ اسرح بالجماهير بحاجه تانية. يعني قول اي حاجه تانية، قول عرفنا ان احنا نجدولهم، عرفنا ان احنا مثلا ان احنا نعمل ايه، اي حاجه. ما مش لاقي لك اجابه والله. اي حاجه تقولها غير ان قول حاجه عدله تصدق اكتر من ان انت ما نزلت الضرايب من مليار و200 مليون ل 40 مليون. ده انت لو اينشتاين بتتفاوض معاه مش تعمل كده. شايف انت وصلت لايه؟ لو ساحر وطالع بجناحين ليهم مش هيعملوا لك كده. ده انت لو رحت للضرايب وقلت لهم كده، قلت لهم المبلغ ده اقل واجب، ده هيزودوا عليك 40 مليون. يعني ده اقل واجب، يقول لك انت عايزهم 40 مليون، لا ده احنا هنزود لك 40 مليون عن مليار و200 مليون. لا ما هو بص اقول لك حاجه برضو، لو انت فعلا نجحت انك تفوت على كده انا همشي على حسب عقلك وتفكيرك. لو انت فعلا نجحت انك توصل من مليار و200 مليون ل 40 مليون، طب ما كنت ايه يعني ايه اللي هو كنت خد منهم فلوس وانت ماشي بالمره، اللي هو قول لهم انا عايز حق التاكسي لحد النادي. يا جماعه بس يا ريت يا جماعه ما تستخفوش بعقل جماهير نادي الزمالك. جماهير نادي الزمالك جابت اخرها من العبط اللي بيحصل في النادي ده. يا ريت يا سياده الوزير تتدخل تشوف حل في العبط اللي بيحصل ده. وانا نفسي افهم هو جات له الجرأه منين ان هو يقول كده. يعني ايه الشجاعه دي؟ انت بحس ان انت هتعمل ايه؟ ان احنا هنفرح مثلا من القرار ده؟ لا انت مش هنفرح. انت كده باين قوي ان انت بتسرح بينا وبتحاول وبتعمل اي حاجه عشان تبين ان انت جامد. تاني بقى حاجه يا جماعه، تاني تصريح بقى ايه الجميل بتاعه. بيقول لك قد صرفنا 4.5 مليون جنيه على فريق الكره المتاخره والكلام ده. مش مشكله، احنا بس هنتكلم عن تصريح. بيقول لك ايه، بيقول لك ان انا مش اهلاوي ولا زملكاوي، وكل اللي طلع عليا على السوشيال ميديا دي حوار. يعني انت ايه كويس ان انت برأت نفسك من الاهلي، بس انت دلوقتي مفروض رئيس نادي الزمالك. اضحك علينا يا عم واسرح بينا زي ما عملت في حوار الضرايب، وقول انك زملكاوي. يا عم اضحك علينا، كان طلع تقول وش انا ولا اهلاوي ولا زملكاوي. اللي هو بص يا جماعه انا واحد جاي ايه، انا واحد بشجع الترسانه وجاي ايه، جاي اشتغل لله الوطن. يا عم انت بتسرح بينا. يعني انت ضحكت علينا في حته الضرايب دي وايه، وجات لك جرأه وقلتها وكل حاجه. طب اسرح بينا يا عم، قول انا مش اهلاوي بس انا زملكاوي. قول يا عم دي غلطه عملتها زمان وانا اسف يا جماهير نادي الزمالك وانا دلوقتي زملكاوي والكلام ده، هتمشي. لكن تقولها وش انا ولا اهلاوي ولا زملكاوي؟ بصوا بيقول لكم ايه،
بيقول لكم وجودي في نادي الزمالك مستمر حتى اجراء انتخابات. اللي هو بقى بص يا باشا، هتعمل لي ثوره، تعمل لي وقفه احتجاجيه، هتيجي تكسر على باب النادي، انا قاعد غصب عنكم، واللي عايزين تعملوه اعملوه، وبصوا بقى ايه، وانا قاعد غصب عنكم، والفاتحه مش حافظينها، واللي عندكم هاتوه. انت بتتحدى دلوقتي جماهير نادي الزمالك ماشي، وبتتحدى الجمعيه العموميه، اما انت يعني انت جاي عشان مين؟ يعني انت المفروض جاي عشان الجماهير والجمعيه العموميه يرضوا عنك ويخلوك حاد لحد الانتخابات الجايه. يا اهلاوي يا اهلاوي يعني معروف في كل حته، وتصريحاتك اصلا بتبين ان انت مش فاهم انت بتتعامل مع مين. صحتك دي باين ان انت طالع ايه، تسرح بينا، طالع ايه ان انت ما كملش بني ادمين يا جماعه طبيعيه، انا بعامل الناس مش فاهمه حاجه. يا ريت بس تبطلوا عبط، عشان الجمعيه العموميه امبارح قالت لك انت لو ما مشيتش النهارده كل يوم هنعمل عليك ثوره، وهنمنعك من دخول النادي لحد ما تمشي، يجيبوا اي حد زملكاوي يمسك النادي. بس انا مش والله يا جماعه التصريح الاخير ده استفزني، اللي هو ايه، انا قاعد لحد الانتخابات الجايه، اللي هو مهما تعملوا اعملوا انا مش فارق معايا ولا شايفكم. الصراحه ما شفتش بجاحه اكتر من كده. يعني الناس تقول لك امشي، واقف قدام المكتب بتاعك، وانت ما عرفتش امبارح تطلع من النادي لما اتصلت بالشرطه. الشرطه هي دخلت النادي عشان تخرج بامان، عشان انت كنت خايف تخرج من الجماهير. يعني انت قاعد في المكتب جوه، الشرطه جت دخلت من الباب لحد المكتب عندك، وقالت للجماهير وسعوا، وهي طلعتك بره. يعني انت مش محبوب في النادي، انت ايه المفروض؟ يعني خلي عندك دم وامشي. وسياده الوزير، نفسي افهم سياده الوزير بيعمل ايه، وسياده الوزير اصلا بيدير الملف ده ازاي؟ وبقى الغريب يا جماعه، الغريب ايه، ان في ناس تقول لك ايه، الوزير ده زملكاوي. امال لو اهلاوي كان هيعمل فينا ايه؟ يعني ده زملكاوي وبيمشي الرئيس اللي الناس ايه حبته ووقفت معاه، اللي هو حسن موسى، والناس بدات تشوف معاه امل ونور، مشيها وجاب اهلاوي واضح قوي ان هو فعلا زملكاوي يا جماعه، واشتغل صالح نادي الزمالك. امال بقى لو اهلاوي كان هيعمل ايه؟ كان هيقفل باب النادي بتاعه. يا ريت بس يا جماعه، يا ريت نبطل ضحك على الجماهير. يا ريت الوزير يتدخل بقرارات عاجله دلوقتي، اللي هو ما تستناش لحد بكره. احنا الاحتجاجات دي الجماهير عملتها الساعه 10 بالليل امبارح، وقالت لك احنا جايين كل يوم لحد ما يمشي. المفروض الوزير يتقرب، يطلع كده ياخد قرار بعزل عماد اللبان الاهلاوي. المفروض ياخد قرار بعزله رسميا كده، ويجيب اي حد زملكاوي عشان الدنيا تهدى. عشان كده احنا داخلين يا جماعه على يعني مشاكل في الفريق، مشاكل في النادي، مشاكل في الجمعيه العموميه، وعماد الاباني بيتحدى الجماهير والجمعيه العموميه، ونخش في مشاكل. وهتلاقي في الاخر هتلاقي انتوا عايزين ايه من نادي الزمالك يا جماعه؟ بالعقل انا والله يا جماعه انا عايز اعرف انتوا بس عايزين ايه من نادي الزمالك؟ نادي الزمالك اصلا كده كده لوحده رايح في ده. يعني احنا مش هنعرف نفك حجز بالمنظر ده، ولا نعرف نفك الكيد، ولا رجال الاعمال اللي كانوا متفقين مع حسن موسى هيرضوا يساعدوا الاهلاوي ده. ما هو الاتفاقات دي كلها، والحجز والقيد والكلام ده والصفقات، ان الاتفاقات دي كلها كانت مع حسن موسى. لما ده اتغير يبقى كل اللي احنا عملناه ده ملوش لازمه، وكل الكلام اللي احنا عملناه ده هيتغير بقى، ولسه من اول وجديد، وهنقعد تاني وهنعمل قعده. حرام حرام والله يا جماعه اللي بيحصل في نادي الزمالك ده. يا جماعه احترموا نادي الزمالك شويه. انا في فيديو قلت لكم بس يا ريت تحترموا نادي الزمالك شويه، تحترموا الجماهير شويه، وتعاملوهم معامله احسن من كده. احنا عايزين بس شويه معامله فيها عدل وفيها انصاف لنادي الزمالك شويه بس. مش يقول لك احنا عايزين حقنا كامل، عشان المنظر ده انتوا مش شايفين نادي الزمالك عموما. بس كده يا جماعه، في الاول وفي الاخر ده قرار شخصي، لا حد ليه تاني. الكومنتات مفتوحه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.